السلام عليكم. في هذه الحلقه غنشوفوا ليستوريك ديال لي تروفي. كما كتشوفوا قدامكم كاينين لي زيتيراسيون ديال التروفي. الوغ الاولاني امدي كانت عنده واحد ليستوار اللي نقدروا نقولوا هذا سي بيس ضعف. علاش؟ حيت كنا خرجنا 17 تروفي منه. هذا سي لو 18 اللي خلينا حنايا لينا في الارشيف، وواحد ما كيشبهش الاخر، دونك تصاوبوا على ما. كان الكونسيبت هو انه دار داك لو سامبول ديال الفلو ار اس اس، دونك هذه كره ارضيه بحال لو لوغو اللي كان في البلوغو تور ديك الساعه اللي انكوبا لي ماروكو ووركس في لا بروميير ايديسيون. دونك كان عندنا هذا سي ان فلو ار اس اس، وحاولنا نصاوبوه بالعرعار باش يكون زعما سامبوليك، يفكر في لو تيغوار لي برودوي ديال المغرب الجنوب. وكنا تنديروا في التحت سي دي بلاك اون كويفر مطبوعه فيهم بروميير ايديسيون ديال لي ماروكو ووركس بلا دات اللي ديليفرا فيهم. دونك الناس اللي عندهم هذا ils sont très chanceux parce que c'est une pièce rare. C'est une pièce rare vintage. و سورتو الى تعاود غير ان بتي ديتاي في التروفي، هو داك لارتيزون اللي كنا مشينا عنده. اكزاكتومون، هادو سي دي تروفي مشينا عند واحد لارتيزون كاين هنا في اكادير، الله يرحم ليه الوالدين. عطيناه لا كوموند، عطيناه لافونس، وعطيناه 15 جور باش يخدم عليهم. قال لنا غيخدم واحد في النهار غادي يقدر يسالي لنا لا ماجوريتي لا كوموند. لو بروبليم هو انه مشينا عند انا منير لا في ديال ماروكو ووركس، لا في ديال الديبار ديالنا لكازا، لقينا مازال ما صاب حتى شي واحد فيهم. يلا خدام في الاولاني. دونك سي دي تروفي اللي تصاوبوا كلهم في ليله واحده، وداك الشيء علاش شاكا اي يونيك. المهم كيشبهوا الريزولت والريحه باقا فيهم ديال الحرار. دونك ابخي كان هاد لو تروفي هذا. داكور. دونك هاد لو تروفي علاش اختارينا مهدي؟ الا جيتو تشوفوا هنايا مكتوبه هاد لابوليس، ما عرفتش كتبان لكم مزيان، فيها الاحمر والصفار والخضر. كنا مشينا في اون ابروش قلنا فانكي، دونك حتى البوستر الناس اللي عقلوا عليها كان فيها الفيغ فلويو وهذا. وكنا بغينا نمشيو في كونسيبت ديال لا سواغي فيه الديسكو بولز وكيفكر في السبعينات هذا. المهم فينالمون هبطنا الاكسبكتيشنز ديالنا حيت البيدجي ما كانش عندنا ديالو. دينا في ليدونتيتي اكزاكتومون. ولكن وهذه سي لا دوزيام ايديسيون. هنا فاش حاولنا ناخذوا ليكون اللي كان ديك الساعه كتستعمل بزاف لي كومونتير في لي بلوغ، حيت باقي هاد الساعه ماروك بلوغ اووردز. دونك و جو بونس كو لو ريزولتا ايتي ساتيسفيزون واخا بور ان دوزيام ايسي. دونك من هنا جات ليفوليسيون لو تروزيام ايسي. دونك ابخي كاين لو تروزيام تروفي، وهو كما كتشوفوا فيه ليدونتيتي دابا اللي ولات معروف عليها الماروكو ووركس بوندون واحد المده بعدا. هنا فاش بدينا كنقربوا كنحاولوا نبويزيو لي زانسبيراسيون ديالنا من لا كولتور مغربيه ومن لاركيتكتور مغربيه. خدينا هنايا انا غابيسك ودرنا في الداخل اون كاليغرافي بالخط المغربي، مغرب ويب اووردز. هذا هو البرانسيب اللي بقينا خدامين به الى يومنا هذا، غير تبدل لو ستيل ديال لا كاليغرافي. وكنا شدينا هذا لو كونسيبت دار ليه اون ديكلينيزون في الاحمر. هذا سي بور لا تروازيام ايديسيون جو بونس، والاحمر دار في لا كاتريام ايديسيون. و جو بونس كو هنايا بدينا كنلقاو بليز او موان داك لو كورون اللي بقينا متبعين من بعد، وعطانا اون ايدونتيتي فورت في الويب في المغرب. دونك ابخي هاد لو تروفي اون ديسيدي نرجعوا ثاني الاصل. قلنا غنمشيو عند ارتيزون نقادو شي حاجه زوينه، ان تروفي كون بو غاردي كي سوا بيرسونيل ماشي اون بيكسي غلاس. ونخدموا بدي ماتيريو بلو نوبل. فوالا خدمنا بدو ميتال وبلو بوا. جينا هاد لو تروفي هذا. دونك هاد لو تروفي اون لاتيزي بوندون 2 ايديسيون 3 ايديسيون هذا. وهاد ليديسيون ان شاء الله غادي يكون جو بونس لو ميم كونسيبت. اون فا جوست سي انا نحاولوا نرجعوا احسن. دونك ديجا هنا كيبان لنا بدلنا اكزاكتومون ليدونتيتي ديال هنا. مشينا في الكاليغرافي في الخط العربي، ولكن بدي فورم جيومتريك غادي شويه للخط الكوفي. وخدمنا على انه تكون عنده واحد لابريز باش حتى الواحد يتصور به. داك البروسيسوس اللي كنا كنفكروا فيه ديال اون سانسبير دو لا كولتور ماروكان دانا لهاد اكزاكتومون. قلنا بغينا شي حاجه اللي تكون كتفكرنا في الكيو ار كود اللي هو عنده علاقه بلا تكنولوجي، ولكن يكون عنده علاقه حتى بالخط العربي. دونك خدمنا مع دريس اللباط اللي كنشكروه وعطانا هذا الاقتراح اللي خدمنا به. وجو بونس الناس عجبهم، حيت
ما حتى واحد ما قال لنا بدلوه لهاد الساعه وخدامين به دوبي 4 سنين دابا. هذا هو السنه الرابعه وان شاء الله هذا العام غادي يكون عندنا لو ميم تروفي غير غنحاولوا نرجعوه زوين اكثر. دونك نضربوا لكم موعد في لاسواري باش ديكوفريو مع الناس لو تروفي جديد النوفو تروفي ديال ماروكو بورتس. وكما كتعرفوا لي تروفي ديما كيكون دي انسيدون. هادو راه كيكونوا 15 كاتيجوري باغ اكزومبل ما كنديروش 15 تروفي كنديروا على الاقل 21 لانه كيوصلوا في الاخر 16 واحد افيك ترونسبور ولا افيك دي موفيز مانيبيولاسيون. دونك جو بونس كو ce sera tout pour les trophées. بغينا نعرفوا غير لا موراليتي ديال هاد ليستوار هو راه كنتعذبوا باش نرضيوكم. كل سنه كاين واحد البروسيس كنتعذبوا فيه باش نقدروا نرضيوكم لو ماكسيموم. كل عام كتقول راه سيت اني اون بونسي ا تو وكيخرج لك شي انا بريفي. دونك ميرسي بوكو et à la prochaine. À la prochaine. معكم. نعم.